طبعا في جعبات الكثير من اهل العلم، اخي وصديقي الدكتور محمود مزروعه، وانا اعتبر اخاه الاصغر او تلميذه ايضا كعميد كليه اصول الدين. هذا الرجل تعلمت منه كيف للانسان المسلم الا يحيد عن الحق ابدا. اخي ايضا الاستاذ الدكتور جمال عبد الهادي، هذا العلم الذي اراه انه رجل من السلف الصالح جاء ليعيش بيننا. سبحان الله. التاريخ الآن ما شاء الله لا قوة الا بالله، علامة في التاريخ، علامة. وهو زوجه يعني هو زوج ما شاء الله عليها الدكتورة اختنا الدكتورة وفاء رفعت جزاها الله خير. الدكتور جمال يعني عايشته وقاربت وتقربت منه وتعايشنا وتصادقنا، وان كانت تبعد الظروف والمشاغل ان نلتقي، لكن القلوب دائما سويه. الدكتور جمال انسان يعني من الاوابين الذي ان رايته ظننت ان رجلا من السلف تجالسه، واذا جلس في مجلس علماء رايته كان في بيتي ربما نستضيف فضيلة الشيخ الغزالي والعلماء الاجلاء، فيجلس الدكتور جمال كانه لا يعرف شيئا من العلم، يجلس هكذا سبحان الله يعني بارك الله فيه. يعني فسبحان الله. لي من الاخوه العلماء يعني اخي الدكتور عبد الحي الفرماوي وكيل كليه اصول الدين واستاذ العلم التفسير، هذا الانسان المتواضع الذي يقف بجوار الدعاة الصغار ويؤيدهم، وسبحان الله ورجل علامة يعني من العلماء الكبار، ولكن له أدب جم وتواضع. يعني لمحة سريعة ممن أثروا حياتي في واقع حياتي. لكن هناك صفحة أخرى ممن أثروا حياتي وأنا أعايشهم قراءة، إن كانت هي يعني سميها ما شئت الصفحة الأولى، لكن دايما الواقع القريب يكون أقرب إلى الكلام. صحيح. لكن الصفحة التي لم أرهم ولكن أعيش في حياتهم أو يعيشون في حياتي وفي حياتي. يعني طبعا أي عالم أي داعية لا يجعل الرسول الله صلى الله عليه وسلم هو الأسوة والقدوة في صغير الأمر وكبيره، فهو بعيد عن إطار الدعوة. والكلام عن سيدنا رسول الله كلام يعني أرجو أن الناس كانوا يطلبوا ويلحوا علي وعليك في قضية وصف النبي صلى الله عليه وسلم، فأرجو أن تحققوا لهم هذه الأمنية يعني. باذن الله. طب لتكن الحلقه القادمه ان شاء الله. جزاكم الله خيرا. يعني حد يكون مسك الختام قبل ان تفتحوا باب المناقشه مع الساده المشاهدين والمستمعين باذن الله رب العالمين. حاضر على بركه. طبعا يترك لي معلم كبير في حياتي يعني الفاروق عمر. وبعض الناس يحصون لنا احصائيات في البرامج، يقول انك ذكرت عمر بن الخطاب في الحلقه الفلانيه 7 مرات. الله دون الندر يعني عيون المشاهدين واذانهم وعقولهم معنا مركزين يعني. الحمد لله. فيبدو ان الانسان يحب انسانا حبا جما بدرجه معينه قد لا يلحظها الا انها تلاحظ عليه. لان يعني اذا قيل عمر فهو الفاروق. فاعيش في حياتي كثيرا لان هذا الانسان لقوله الحق ولفعله الصدق ولمنافحته عن الاسلام يصير رمز. يعني لو اننا ندرك حقيقه ما نقرا عن عمر لقلنا انه اسطوره من اساطير التاريخ لا وجود لها في حياه الناس. الله اكبر. يعني يكفي مكانته عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويكفيه شرفا نزول القرآن برأيه عدة مرات، ويكفيه ما صنع للإسلام. فقال فيه ابن مسعود: كان إسلام عمر نصرا وهجرته فتحا وإمارته رحمة. وهذا إيجاز لحياة عمر. وعمر رضي الله عنه عندما يضعف المسلمون يلوذ بذكراه. سبحان الله. دائما مع ان احدهم قال لعمر يعني رغبته ورأيه في الا يتولى فتره ثانيه او ثالثه، ويقال كفى هذه الفتره يعني امير المؤمنين. عمر بن الخطاب كان الناس يدعون الله عز وجل ان ياخذ من اعمارهم ليعطى عمرا ليفيد الامه. في ناس تتمنى ان تعيش في الحياه قرونا، وفي ناس تتمنى الا تراه في الحياه. عمر رضي الله عنه كان من هؤلاء. ايضا ممن اعيش في حياتي ممن يعيشون قرونا. نعم. ممن ترك اثر كبير في حياتي الدعويه
واعيشه كثيرا الحسن البصري. وربما هذه ملاحظة أيضا دائما من على مدى أكثر من 30 عاما، والناس يعني تطالبني بأن أكتب حتى كتاب عن الحسن البصري. وأنا أهيب بأبنائنا الباحثين في الجامعات ومراكز البحوث وكذا أن يكتبوا عن أئمتنا هكذا، لأن يعني ربما العمر لا يسعفنا، لكن أولادنا يكون عندهم هذه الهمة في الكتابة عن هؤلاء، لأن هؤلاء هم القدوة الذين يجب أن يتعلم منهم أبناؤنا وبناتنا. نعم. من ضمن الشخصيات التي أثرت في حياتي في يعني السلوك أبو حامد الغزالي عليه رحمة الله. أبو حامد الغزالي سواء في كتاب الإحياء، طبعا باستثناء الحديث الضعيف لم يكن رجل حديث، لكن نحن لسنا من الذباب الذي يضع على الجروح والقذرات، نحن سددوا وقاربوا. الرجل لم يكن محدثا، ولكن الرجل كان أعتبره أنا أعظم عالم نفس في التاريخ. وكتاب الإحياء كما قال بعض الناس ليس من الأحياء من لم يقرأ الإحياء. تربيت عليه صغيرا، وقرأت ربع العادات وربع العبادات وربع المهلكات وربع المنجيات كما قسم هو كتابه. فانطبعت يعني كلمات أبو حامد الغزالي في سلوك الإنسان وفي حياته. فجزاه الله عن الأمة خيرا وعني أنا شخصيا خيرا، لأن تأثرت بمسلكه. ومن ضمن المفارقات المضحكة أن والد الشيخ الغزالي رحمة الله عليه سماه الغزالي تأمنا، اسم الشيخ الغزالي اسم مركب. والد الغزالي الصغير. يعني يعني لا أقول الصغير وإنما أقول الحالي في السن. هو قمة. هو اسمه محمد الغزالي اسم مركب هكذا. محمد الغزالي اسمه فقط كده. سماه أبوه تأمنا بأبي حامد الغزالي. فلما شبت شيخ عن الطبخ وبدأ يهاجم الصوفية اللي هي البعيد عن منهج الصوفية أو الكلام الغير عاقل، يعني يقول أبوه يا بني أنا سمعتك الغزالي تهاجم الصوفية. سبحان الله العظيم يعني. لا، وكان الشيخ عاشقا لأبي حامد الغزالي سبحان الله. حتى في كتب، لا حتى في كتبه وكلامه، لا ما أظن أن هناك من عالم ما قرأ أبا حامد كتب أبي حامد الغزالي أو استنار واستدل بما قال. نعم. من ضمن الشخصيات التي تركت بصمة في حياتي طبعا الفقهاء الأربعة، وبالذات الإمام أبو حنيفة بالذات. لما؟ أبو حنيفة رضي الله عنه أنا أعتز بالعقل. وأبو حنيفة وإن كان يعني يقال عنه أنه كان مذهبه وأتباعه يقول الأرأتيون أصحاب الرأي، يعني أرأيت لو حدث كذا رأيتنا. أبو حنيفة سبق عصره، والمبدعون دائما محاربون لأنهم يسبقون عصوره. صحيح. مثلا أبو حنيفة يقول هب أن حاجا طار يوم عرفة فوق عرفة، هل سقط عنه الحج أم لم يسقط؟ رجل سنة 100 هجرية مولود سنة 80 مات سنة 150 عاش 70 عاما. سبحان الله. من يظن يطير فوق عرفة؟ كيف يطير فوق عرفة؟ فطبعا هذا المبدع محارب. يقول مسيرة القصر التي يقصر فيها الصلاة المسافة مسيرة 3 أيام. طب لو ركب الإنسان شيئا أسرع من الفرس فهل القضية بالوصول أم القضية بالمسافة؟ يعني هذا مثلا